الصورة ابلغ من التعبير. الله يطول لها العمر هذه الحاجه، جزاها الله خيرا، الله يطول لها العمر. يعني اليوم الثاني يعني روح التضامن، هادو هما المعادن الاصيله. هاد الشريفة جزاها الله خيرا. الله يثبت لك العمل الوالده، الله يثبت لك العمل الوالده، الله يجعلها في الميزان المقبول. كاين واحد التعبير مغربي حكيم كيقول: اللي دار عدو في جارو خلا دارو. وهذا التعبير كيبين على القيمة نتاع الجار شحال كانت مهمة في التاريخ المغربي. اليوم كنشوفوا مع هاد الزلزال بزاف ديال المغاربة هبطوا للشارع، تبرعوا، تطوعوا وكيعاونوا خوتهم، وهذا تيبين انه في الاخر حنا كاينين لبعضياتنا وما عندناش واحد اخر. المغربي المغربي مغربية المغربية. ملي كتسول الناس حول العالم شنو كتعرفوا على المغرب، أغلبية تيقول لك وحدة من جوج الأمور: كرة والكرم. ديما مغرب سير.